السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام، أينما كنتم معكم الأستاذ علي اللي غادي يشرح لكم في هذا الدرس لونفيرونمون ديال اكسيل. من ضمنه غادي يشرح لكم شنو هو لو ريبون والمزايا ديالو، واللي عنده شي اقتراح او عنده شي استفسار او عنده شي مشكل يكتبوا لي في الكومنتير اسفل الفيديو، وان شاء الله غادي نجاوبكم في اقرب وقت. وهذا اول فيديو عندي، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله، ولا ان شاء الله كاين فيديوهات اخرين جايين في الطريق. وما تنساوش تنقروا على زر لايك باش تشجعونا ونزيدوا في العطاء والجديد ان شاء الله. ودابا نبداو على بركة الله. يلا بسم الله. الوغ في هاد الدرس غادي نشوفوا اكسل 2016 نيفو 1. الوغ غادي نشوفوا هنا، غادي نشوفوا سي كوا ان ريبون اكسل، يعني شنو هو ان ريبون اكسل. ومن بعد غادي نشوفوا لي كومبوزون دان ريبون، لي كومبوزونت دان ريبون، شنو هما المكونات ديال لو ريبون. ومن بعد غنشوفوا كومون افيشي ماسكي ان ريبون، يعني غنشوفوا كيفاش نبينو ان ريبون، كيفاش نماسكيوه. الوغ نشوفوا دابور سي كوا ان ريبون اكسل، يعني شنو هو ان ريبون اكسل، لا ديفينيسيون ديالو. Alors, on a un ruban. Il est un menu à partir duquel on peut accéder à des onglets, puis à des commandes pour le but d'effectuer une tâche particulière. يعني دابا هنا يعني لو ريبون هو واحد المنيو من خلاله كيمكن لنا نمشيو ديريكتومون لي زونغلي ونمشيو لي كوموند من اجل واحد الهدف ديال نحقق واحد لاطاش معينه، واحد لاطاش هي بارتيكولي. الوغ غادي نوريكم نوريكم واحد ليكزومبل براتيك. فوالا. الوغ هذا هو لو ريبون، هو هذا متكون من واحد مجموعه ديال لي زونغلي. عندنا لونغلي اكاي، لونغلي انسيرسيون، لونغلي ميزون باج، لونغلي فورمول اكسيتيرا. وعندنا كذلك بور شاك اونغلي، في كل اونغلي عندنا دي كوموند اللي هما خاصين بهاد لونغلي هذا. عندنا واحد المجموعه ديال لي كوموند اللي هما هادو اللي هما مختصين بهاد لونغلي. عندنا كذلك لونغلي انسيرسيون اللي عنده حتى هو لي كوموند ديالو، ها هما كما كتشوفوا. فوالا. و كما قلت لكم لو ريبون هو هذا هو لو ريبون، كيتسمى ان ريبون هو هذا. دونك فوالا. عندنا شاك اونغلي عندنا فورمول حتى هو، عندنا لونغلي فورمول. لونغلي فورمول هو يعني فيه حتى هو واحد المجموعه ديال لي كوموند ديالو هما هادو. اذا شاك اونغلي عنده لي كوموند ديالو اللي هما خاصين به. دونك فوالا. نرجعو دابا لو ريبون. الوغ كما قلت لكم هنا قلنا ان ريبون هو واحد المنيو اللي فيه واحد المجموعه ديال لي زونغلي، من خلاله كيمكن لنا نمشيو ديريكتومون لدي كوموند باش نحققوا واحد لاطاش بارتيكولي. دابا غنشوفوا لي كومبوزونت دان ريبون. لي كومبوزونت دان ريبون يعني المكونات ديال الريبون، يعني هذا الريبون مناش متكون. فوالا. شوفوا هما. فوالا. دابا لي كومبوزونت دون لونغلي عندنا ان ريبون هو هذا. لو ريبون متكون مناش، متكون واحد مجموعه ديال لي زونغلي، اونغلي 1، اونغلي 2، اونغلي 3، اونغلي 4 اكسيتيرا. وعندنا بور شاك اونغلي متكون كذلك من دي جروب. بور شاك اونغلي يعني في كل اونغلي هو متكون واحد مجموعه ديال لي جروب 1، جروب 2، جروب 3 اكسيتيرا. وبور شاك جروب عندنا كذلك واحد المجموعه ديال لي كوموندز. يعني الجروب 1 عنده لي كوموند ديالو خاصين به كيما شفتوا قبيله. يعني قبيله عندنا مثلا عندنا الجروب 1 فيه لي كوموند ديالو اللي هما كوموند 1، كوموند 2، كوموند 3. وكذلك عندنا الجروب 2 حتى هو فيه لي كوموند ديالو حتى هو كوموند 1، كوموند 2، كوموند 3، وكذلك الجروب 3. دابا نوري لكم كيفاش. فوالا. الوغ عندنا لو ريبون هو هذا. دونك لو ريبون هو هذا.
كيف كتشوفوا سوغ اكرون. لو ريبون متكون من واحد المجموعه ديال لي زونغلي كما قلنا، كما شرحت لكم في الاورغانيغرام. هنا عندنا لونغلي اكوي، لونغلي انسيرسيون، لونغلي ميزون باج، لونغلي فورمول، لونغلي دوني، اكسيتيرا الى اخره. وعندنا شاك اونغلي، مثلا عندنا لونغلي اكوي متكون من لي جروب، ولي جروب متكونين من لي كوموند. غنشرح لكم كيفاش. عندنا الجروب، عندنا جروب بريس بابيي، وعندنا جروب بوليس، وعندنا جروب الينيومون، وعندنا جروب نومبر، جروب ستيل، جروب ستيلول، جروب ايديسيون. عندنا هنا دابا نشوفو جروب بريس بابيي. هاد لي كوموند ديالو خاصين بيه هما هادو اللي هما اللي هما كوموند كوبيي reproduire la mise en forme. هادو هما لي كوموند ديال بريس بابي. وعندنا الجروب بوليس كذلك حتى هو فيه واحد المجموعه ديال لي كوموند ديال لا ميزون فورم اللي متعلقين بلا ميزون فورم دو تكست. عندنا هنا مثلا عندنا طاي دو بوليس، عندنا ستيل دو بوليس، هنا عندنا الكولور دو بوليس، عندنا الكولور دو رومبليساج، عندنا لي بوردور، عندنا الكغا ايطاليك سولينيي. دونك اذا هاد لي كوموند هما لي كوموند ديال لا ميزون فورم اللي هما كاينين في الجروب بوليس. وكذلك هاد الغيبوم تكون كذلك من الجروب الينيمون اللي فيهم لي كوموند ديال الالينيمون دو تكست. يعني هاد الينيمون متكون من لي كوموند ديال الينيمون دو تكست. مثلا عندنا هنا الينيمون او روت، الينيمون لا كوموند الينيمون او سونت. هادو كيتسموا لي كوموند، هادو كنسميوهم لي كوموند هما هادو. عندنا لو نومبر جروب. اذا عندنا لو نومبر جروب حتى هو فيه لي كوموند ديال لي نومبر لي مونيتير. عندنا لي نومبر مونيتير، لي نومبر اون بورسونتاج، عندنا سيباراسيون ديال الديسيمال، اجوتي ان ديسيمال. دونك دوت فاصون هادو كلشي هادشي غادي نشوفوه ابخي. كاع هاد لي كوموند هادو اللي دابا شرحت لكم راه غادي نشوفوهم من بعد في الدروس الاخرين ان شاء الله. كذلك الجروب ستيل، الجروب ستيلي، والجروب ايديسيون. اذا شاك جروب عنده لي كوموند ديالو. اذا اش قلنا ديجا؟ قلنا بان ان غيبون متكون من لي زونغلي، ولي زونغلي متكونين من لي جروب، ولي جروب متكونين من لي كوموند. فوالا. الوغ هنا كاين واحد الملاحظه اخرى اللي بغيت نضيف لكم، هو ان كاين في هاد الغيبون كاين لي بوطون صغار بزاف، يعني ما كيبانو شويه. مثلا نعطيكم اكزومبل. عندنا مثلا هنا في الجروب بوليس، في هاد الجروب بوليس هذا كاين واحد البوطون هنا كيف ما كتشوفوا معايا هنا مزيان. كاين واحد البوطون صغير، ها هو هاد البوطون. شنو فيه دي كوموند سوبليمونتير، فيه دي كوموند لي زايدين ديال جروب بوليس. وكاين عاوتاني هنا في الينيومون كذلك حتى هما كاين واحد البوطون كما كتشوفوا معايا تاني هنا كذلك. كاين واحد البوطون اخر هنا، وفي جروب النومبر كاين بوطون اخر هنا. اذا هاد البوطون مثلا عندنا هنا في جروب بوليس غنشوفوا لي بوطون اللي هما سوبليمونتير اللي كاينين في هاد البوطون هذا. اذا غادي نكليكيو على هاد البوطون، ها هو غادي نكليكيو عليه دابا تشوفوه. ها هو دابا كاين هنا واحد الفينيتر كتافيشا فيها دي كوموند سوبليمونتير اللي زايدين عاوتاني هنا. ممكن تضيفوهم على لا ميزون فورم ديال جروب بوليس تا هما. ها هما كما كتشوفوا عندنا هنا دي زونغلي. كاين لونغلي نومبر، ها هما شتيهم كيف ما كتشوفوا معايا هنا. ها هما اونغلي نومبر، ها هما لي زوبسيون ديال لونغلي نومبر. الينيومون، ها هما لي زوبسيون ديال الينيومون. وكاين بوليس عاوتاني هنا كنشوفوا بان كاين دي كوموند زايدين اللي ما كاينينش في هاد الكوموند كيما شرحت لكم قبيله. هنا كما شرحت لكم هنا ما كاين كيما قلت لكم اللي ما كاينش، بحال باغي، بحال اكسبوزون، بحال انديس. كاين بزاف ديال الكوموند اللي هما زايدين اللي ما كاينش فينا. اذا هادو كيتسموا دي كوموند سوبليمونتير. وكاين عاوتاني لي كوموند عاوتاني هما ديجا كاينين فينا، هما بحال مثلا رومبليساج. بحال دابا رومبليساج كاين عندنا رومبليساج في هاد لوبسيون هادي، ولكن كاين بحال بروتيكسيون ما كايناش عندنا.
دونك هنا غادي غير زعما يعني غير باش نوضح لكم مزيان. كذلك بالنسبه للجروب الينيومون، كاين واحد البطون اخر هنا هو اللي هو صغير كيف ما كتشوفوا معايا هنا. غادي نكليكي عليه، ها هو. اذا هنا شنو كاينين لي بوطون ديال الينيومون. ها هو لونغلي الينيومون، كتشوفوا معايا هنا لونغلي الينيومون. هما لي زوبسيون ديال الينيومون اللي هما ما كيتواجدوش فيه، يعني ما كاينش في هاد الجروب الينيومون. ونفس الشيء بالنسبه للنومبر، جروب النومبر حتى هو نفس الشيء حتى هو. ها هما هذا عندنا هنا دابا جروب النومبر، ها هما لي كوموند مونيتير دات، يعني حتى هاد لي كوموند راه ما كاينش في جروب النومبر. اذا هادوك لي بوطون كيعنيو بان راه كاينين دي كوموند اخرين سوبليمونتير الا بغيت تزيدوهم عاوتاني. دونك هذا هو اللي كاين. دابا نرجعو للمنيو. فوالا. الوغ دابا غنشوفو كومون افيشي ماسكي ان ريبون، يعني كومون افيشي او ماسكي ان ريبون. يعني غادي نشوفو دابا كيفاش نبينو واحد لو ريبون، كيفاش نماسكيوه. الوغ دابا غنشوفو كيفاش نافيشيو هاد لو ريبون وكيفاش نماسكيوه. يعني غنشوفو كيفاش غنبينو هاد لو ريبون كاملو، وكيفاش نخبيوه باش ما يبانش. الوغ غادي نبداو باول حاجه. كتشوفوا هاد البوطون هنا كما كتشوفوا معايا هنا سو ايكرون. هاد البوطون غنكليكيو عليه، غادي يعطينا 3 اوبسيون. لوبسيون الاولى كتقول ماسكي اوتوماتيكمون لو ريبون، و لوبسيون الثانيه كتقول افيشي لي زونغلي، و لوبسيون الثالثه كتقول افيشي لي زونغلي اي كوموند. دابا حنا غادي نديرو الاولى، غنشوفو كومون ماسكي اوتوماتيكمون لو ريبون. غادي كليكيو على هادي. ها نتوما دابا كتشوفوا بان لو ريبون ما بقاش، يعني اللي ماسكي، يعني لو ريبون تماسكا ما بقاش كيبان مازال. غنعاود نكليكيو ثاني على هذا البوطون. دابا غنشوفوا كومون افيشي، نشوفوا هاد الثالثه هادي كومون افيشي اونيكمون لي زونغلي. يعني دابا خصنا نشوفوا دابا غير كيفاش نافيشيو هاد لي زونغلي فقط بلا لو ريبون كاملو. غنكليك على افيشي لي زونغلي. دابا شنو عطانا غير لي زونغلي، ما عطاناش كلشي لو ريبون، عطانا غير لي منو ديال لي زونغلي هما هادو: لونغلي اكوي، انسيرسيون، ميزون باج، فورمول. هنا ولا بغيت نافيشي لو ريبون ديال كامل ديال لونغلي اكوي، كنكليكي على اكوي. ها هو دابا عطاني كامل لو ريبون ديال اكوي. ولكن الا جاب الله خرجت من هاد اكوي كيتسد داك لو ريبون، ما كيبقاش مازال. اذا هنا عطانا غير سميتو، عطانا غير لي زونغلي. نعاود نرجعو ثاني لهاد البوطون نكليكيو عليه. دابا شنو غادي نديرو؟ غنافيشيو لي زونغلي مع لي كوموند ديالهم، يعني لو ريبون كامل كومبلي. يعني دابا غنافيشيو كلشي لو ريبون بلي زونغلي ديالو وبلي كوموند ديالو. غادي نكليكي عليه هنا وغتشوفو. ها هو دابا لو ريبون رجع كيما كان في الاول. دونك فوالا، دونك هذا هو الدور ديال لي زوبسيون هادو. دونك الا بغيتي تماسكي، بغيتي تافيشي لي زونغلي، بغيتي تافيشي لي زونغلي و لي كوموند تاعهما. دونك الوغ دابا سالينا الحصه ديال لو ريبون. دابا ندوزو للفيديو الثاني اللي فيه الدرس ديال لي كلاسور و لي فيو دو كالكول. الوغ على بركه الله.